لكنك أم الإله فلمسوك بأيد مرتعدة لما رأوك لميعة بالمجد يا مسكنا لله. طوبى لأطيع القلوب فإنهم لله وعينون. لقد عقب القضاء إكرام الثبوت الحي الذي فيه صار الكلمة جسدا. طوبى لصانعي سلام فإنهم أبناء الله يدعون. برزت أيتها النقية من صلب بشر ميت وقد رقدت كلبا. بحسب الواجب يا عذراء. طوبى لكم إذا عينوكم واضطهدوكم وقالوا عنكم كل كلمة سوء من أجل كاذبين. قالوا صلى الله وأمه إن المسيح الملك كفاك بما يفوق الطبيعة فمثل ما في القبر بلا فساد وبانتقالك مجدك معه كابن لأمه. افلح وابتهجوا فإن أجركم عظيم في السماوات. زالك مولودك بالمجد وأسكنك